في طائرة السعيدة ولا لا؟ في. انت تعتقد انه في ولا ما فيش؟ انا اعتقد انه في. كبير هذا العام حول استمرار بثه في هذا العام. ولكن هل يوجد طائر السعيدة هذا العام أم ماذا؟ هذا ما سنعرفه في هذا الفيديو. رغم الجهود التي يبذلها طاقم البرنامج من تصوير وإنتاج وإخراج وإعداد وتقديم وتنقلات وسفر وما إلى ذلك، إلا أنهم لا زالوا يحاولوا استمرارية هذا العمل الرائع والجميل الذي اعتاد عليه ملايين اليمنيين وغيرهم من خارج اليمن. فقبل فترة صرحت الإعلامية مايا العبسي بوجود برنامج جديد لها بفقرات جديدة وفكرة جديدة مختلف تماما عن طائر السعيدة يتم تصورية داخل اليمن وخارجها، ولكن ذلك أثار ردة فعل الجمهور والمتابعين بشكل كبير. لكنها بعد ذلك أكدت بمنشور تطمئن المتابعين بأن مهما اختلفت فقرات البرنامج وفكرته فسيظل اسمه كما كان عليه، طائر السعيدة 7. هذا إن كان لها الصلاحية بذلك. فما هو رأيكم؟ هل تستطيع مايا العبسي إقناع المخرج بهذا الاسم؟ أم أن الاسم سيكون من اختيار المخرج فقط؟ اكتبوا آراءكم في التعليقات وتوقعاتكم حول هذا الموضوع.